ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. وكفى بالله حسيبا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. سبحان الله. الله ما شاء الله صلى الله عليه وسلم. سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله माशाल्लाह सुभान अल्लाह मरहबा. अज़मत कुरान फजीलत शेख यासिर सुराया माशाल्लाह. सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह. नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه. سبحان الله.
माशाअल्लाह माशाअल्लाह अहसन जज़ा माशाअल्लाह माशाअल्लाह जान हुआ थोड़ा अल्लाह وكفى بالله حسيبا وكفى بالله حسيبا ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. سبحان الله الله أكبر مرحبا مرحبا يا شيخ مرحبا سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس. क्या बात है من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر الله أكبر سبحان الله ما شاء الله सुभान अल्लाह الذي يوسوس في صدور الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس
سبحان الله.